اللهم صل على سيدنا محمد صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان اللهم صل على نبينا سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أوحي إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يدركهما وهو العزيز الحكيم يا أيها الذين آمنوا اللهم جمعنا بالعافية